نروح إلى كرة الطائرة المصرية. كان في أزمة وأعتقد أنها ما زالت قائمة ما بين ناديي الصيد وسبورتنج وبينهما اتحاد كرة الطائرة المصري. ليه؟ بسبب اللاعبة آية النادي. آية النادي هي لاعبة منتخب مصر لكرة الطائرة السيدات ولاعبة نادي الصيد، خرجت في منحة دراسية وبالتالي بقت تلعب في دوري الجامعات الأمريكي، والمفروض لما ترجع طبقا للائحة ان هي ترجع على ناديها، لكن لما رجعت بدأت رحلة تفاوض ما بين سبورتنج واللاعبة، واشتكى نادي الصيد الأزمة ديت، فتوجهت في النهاية اللاعبة إلى نادي سبورتنج. فمعنا على التليفون الكابتن أشرف الفار، مدير النشاط الرياضي في نادي الصيد. كابتن أشرف، أهلا وسهلا بيك، منور الدنيا. اهلا بيك يا كابتن هاني، اخبار حضرتك ايه؟ زي الفل، منور الدنيا. هل أنا حكيت القصة صح مبدئيا؟ يعني بنسبة كبيرة هي البنت فعلا سافرت من 4 سنين وسافرت في جامعة في أمريكا. وخلال ال4 سنين احنا قمنا بدورنا، كنا بنبعت للاتحاد سنة 21 و22 و23 بنثبت حقنا في اللاعيبة طبقا للائحة. واللائحة واضحة، يمكن أنا بعتها لحضرتك، إن اللاعيبة اللي بتسافر في منحة دراسية بترجع على ناديها أيا كانت الدرجة اللي كانت عليها. تمام. وفعلا لما رجعت خلصت الجامعه بتاعتها، اول نادي يتفاوض معايا كان النادي الاهلي، كان شرفنا الكابتن خالد العوضي في نادي الصيد. وتقريبا وصلنا لاتفاق، بس هي البنت تراجعت في الاخر. والاتفاق وقف على كده بحجه ان الجامعه بتاعتها مش هتوافق انها تلعب في نادي محترف. تمام. ليه الجامعه بتاعتها ما توافقش؟ ده الكلام اللي البنت قالته. يعني هي الجامعه بتاعتها توافق ان هي ترجع على ناديها فقط؟ بالظبط. لا، امال ان ايه؟ هي ما تلعبش بمبلغ مادي. عشان هي عايزه ترجع تكمل دراسه او تعمل ماجستير هناك في امريكا. في امريكا. تمام. فبقت القصه ان هي راجعه على نادي الصيد. بالظبط. بعد ما تمتش المفاوضات ما بين الصيد والاهلي. لا، ما تمتش خلاص، بسبب ان البنت بلغت الكابتن خالد العوضي وبلغتني ان المفاوضات وقفت بسبب الجامعه بتاعتها. تمام. فوجئت بعد كده ان نادي الصيد كلمني ان احنا عايزين نعمل كذا، شرحت لهم الموقف، قالوا احنا هنتصرف. ومستنيين كلام من نادي الصيد. فوجئنا ان اخر يوم في ميعاد التسجيل ان نادي سبورتنج بيسجلها. بناء على ايه انا لغايه دلوقتي مش عارف. البنت المفروض ترجع على نادي الصيد. وما رجعتش. الاتحاد بعت لي جواب بعد كده انا بعت له الجوابات العاديه، ان انا بقول له بتفكروا بالماده رقم 4 في اللائحه. بالظبط. تمام. واضحه وصريحه جدا، يمكن حضرتك لو قريتها او ما فيهاش اي هقراها وحضرتك معانا، هي هتبقى على الشاشه. فضل. رقم 4: اللاعب او اللاعبه الذي يحصل على منحه دراسيه بالخارج تظل علاقته بناديه الاصلي قائمه لحين العوده الى الدوري المصري، ايا كانت المرحله المقيد بها اللاعب او اللاعبه التي خرج من خلالها وعاد عليها، او في مرحله الدرجه الاولى. ولا يجوز في هذه الحاله ان ينضم اللاعب لاي ناد اخر اذا ابدى ناديه الاصلي رغبته في ضمه، واذا عاد اللاعب او اللاعبه على مرحله الدرجه الاولى يراجع في ذلك ضوابط حق الرعاية المنصوص عليها. فإذا كان اللاعب أمضى ما لا يقل عن 6 مواسم في مراحل ما قبل الدرجة الأولى يلتزم بالتعاقد مدة موسمين متتاليين كحد أدنى، وعدا ذلك يتم العرض على لجنة شؤون اللاعبين ومجلس الإدارة. صح؟ مظبوط. طيب المادة دي بتقول إن اللاعبة ترجع على نادي الصيد. مظبوط. طيب وهي في الآخر انضمت إلى نادي سبورتنج إزاي؟ دي بقى الاتحاد اللي يرد عليا فيها. طب اكيد تواصلتوا كنادي صيد مع الاتحاد؟ انا تواصلت مع الاتحاد وبعت لي جواب ان انت ما كنتش بتأيدها. قلت له هأيد لعيبه ازاي؟ اللعيبه مش موجوده. يعني معنى ان انا أيد، يعني عندي 4 لعيبه كانوا مسافرين، ويمكن بعت لحضرتك برضو جواب ان في 3 لعيبه اللي كانوا مسافرين عندي والرابعه سافرت. انا لو بسجلهم يبقى مش هلعب في الدوري. انا هلعب ب10 لعيبه في الدوري. فاحنا بنبعت جواب زي كل سنه، زي حفظ اي حق. نادي بنحفظ حقنا في ان اللعيبه دي ملكنا. تمام. وفي الاخر اللعيبه قيدت في نادي سبورتنج. ممكن حضرتك اخر سطرين تقراهم بعد ما خلصت مجلس الاداره وحتى يضمن النادي حقوقه. نقراهم، هم كانوا برضو معانا على الشاشه سريعا.
عشان هي دي بقى اللي بيتسند وحتى يضمن عليها النادي حقوقه، اه طرف اللاعب أو اللاعبة الذي سافر في منحة دراسية يتعين عليه إبرام تعاقد قبل السفر حتى لا يعتبر لاعب من الهواة، ويحق له الاحتراف الخارجي دون الرجوع لناديه الأصلي، وبموافقة الاتحاد الدولي لعدم وجود عقد موثق للاعب. طيب هل أنتوا عملتوا عقد قبل السفر للاعبة؟ لا، وبعت الاتحاد رسمي في شهر 7 السنة اللي فاتت والسنة دي إن اللاعبة تتعمد عند حضورها في الأجازة عدم توقيع عقد. بس بقى مش دي المشكلة. كمل بقى آخر حتة اللي هو إيه؟ لعدم وجود عقد موثق للاعبة بالاتحاد. تمام؟ يحق لها إيه؟ الاحتراف فين؟ في الخارج. إلا إذا كان سبورتنج بقى تبع أوروبا، فمش أنا دي برضو معرفهاش. طيب الاتحاد رد عليكم بإيه؟ ان انا ما بسجلهاش في ال4 سنين اللي فاتوا، فدي صدق حقي فيها. رغم انه مفيش حاجه بتقول ان انتوا لازم تسجلوا اللاعبه. لا، ما انا لو سجلتها مش هلعب في الدوري. ما انا لو سجلت ال4 لعيبه بتوعي اللي بيلعبوا في امريكا بيبقى خلاص مش هلعب. طيب هل تواصلتم مع اللاعبه نفسها ايا النادي؟ لا، هي مختفيه تماما من ساعه ما راحت نادي سبورتنج وما فيش اتصال. هو الدوري لسه ما رجعش مش كده؟ لا لسه. امتى هينطلق؟ المفروض خلال اسبوعين. وبالتالي اللاعبه بقت مقيده فقد نراها مع فريق سبورتنج في الملعب؟ بالظبط. هل اتحركتوا بخطوات تصعيديه اكتر بعد رد الاتحاد؟ انا عملت جواب رسمي وبلغنا المهندس ياسر ادريس رئيس اللجنه الاولمبيه، وهنتخذ جميع الخطوات القانونيه اللي تضمن لنا حقنا. اللجنه الاولمبيه صاحبه قرار في المشهد ده؟ ما انا ما اقدرش الجا للاتحاد الدولي الا عن طريق الاتحاد المصري. وعلى كده هخاطب اللجنه الاولمبيه، لو ما خدتش حقي هنبدا ناخد اجراءاتنا القانونيه بقى. مفهوم. احنا هنتابع القصه دي لانه اللائحه اعتقد واضحه، بس هنشوف ايه اللي ممكن يكون رد اتحاد الطائره على هذا الامر. في اي اضافه تحب تقولها يا استاذ اشرف؟ لا، انا بشكرك جدا، وعايز اقول لك برضو ان من ضمن سياسه نادي الصيد احنا عندنا مثلا لو شفت التشكيل الاساسي لنادي الاهلي او نادي الزمالك هتلاقي 3 لعيبه اساسيين من نادي الصيد في النادي الاهلي و3 لعيبه اساسيين من نادي الصيد في نادي الزمالك. تمام. فاحنا يعني بنطلع اجيال. انا عندنا 3 فروع، ميزانيه النادي مثلا بتفوق ال 11 مليون جنيه. فمش عايزين حقنا يضيع. مفهوم. يعني فاهم، انا ما ينفعش امسك لاعيبه منه عندها 7 سنين لغايه ما توصل انها تبقى افضل لاعيبه في مصر ويضيع حقنا في المجهود اللي احنا عملناه. هيبقى ليكم حق رعايه بس مش كده لو الموضوع اتكمل زي ما هو ماشي عليه. كلام حضرتك مظبوط. طيب احنا هنتابع مع اتحاد الطايره ونوصل للاجابه. بشكرك جدا كابتن اشرف الفار مدير النشاط الرياضي في نادي الصيد.